اهلا وسهلا ومرحبا بكم. مساء النور، كي داز نهاركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الدنيا هانية؟ رمضان مبروك وكريم ان شاء الله، ويفوت علينا وعليكم يعني بالخير وبالتوفيق. خوتي خواتاتي، جيت نهضر لكم شوية على هذيك اللي عندها ثمانية الاطفال، راكم الكل عارفينها وكتسمعوا بها. نهار الحد خرجت بواحد live وكتقول سرقوها وداو ليها التلفزيون ديالها وداو ليها يعني les baskets نتاع ولادها وداو ليها المانطات وحوايجها، وكذلك كتقول بانهم سرقوا ليها 5400 ولا هي 600 درهم، بحال تقريبا هكاك 5600 درهم ولا هي 400 درهم، ما عقلتش بالضبط. وكتبكي وكتشكي ومفقصه وحالتها حالة الله، وراكم عارفين داكشي. ونهار الاثنين لقيتها في واحد ال live كتحط في ال commentaire وكتحط في القلوبه وكتحط في البوسات بحال ما واقع والو، الدنيا هانيه وبخير عليها، كتدفع في les commentaires وفي كل شيء، والدنيا عندها هانيه وبخير، ما عندها سوق. ونهار الثلاث تاني خرجت بواحد ال live تاني كتبكي فيه وكتشكي فيه ومفقصه وكتدعي على جميع الناس اللي ما بقاوش كيساعدوها واللي ما بقاوش يعني كيصيفطوا لها في الفلوس، ويعني وما مهلينش فيها، بحال الا هما اللي حملوها وولدوها ونساو يعطيوها النفقة ديال الاولاد. هادشي فاش كتفكر هي، التفكير ديالها هو هكاك، صحابها واش الناس اللي حملوها وولدوها ونساو ما عطاوهاش النفقة. المهم ما عليناش، كتبكي وكتشكي تاني وكل شيء. وفي الليل خارجه بواحد الفيديو قصيور قصيور كتقول لك كيفاش قالت لها بعدا هي كاع، قالت لك صحاب الجريمة وما جاو وغياخذوا البصمات ومن هنا ومن هنا. او 3 ايام علاش دازت السرقة، ويلاه الشرطة نتاع ال scientifique يلاه جاو ياخذوا البصمات. ما يمكنش 3 ايام داز عليها هذاك الشيء، 3 ايام ما يمكنش. وقالت لك الشفاره اللي شفروا ليها دارها جاو حلوا الباب بالساروت ودخلوا هزوا داكشي اللي بغا يهزو. وفاش كانوا خارجين قالت لك هرسوا القفل ديال الدار ديال الحديد. هذه كذبه باينة. الشفار اللي كان تيشفر الدار راه ما غاديش قبل ما يخرج يهرس القفل، راه غادي ما غاديش يكون عنده الوقت، غادي يجمع الحوايج وغادي يزيد مع الطريق، اما يسد الباب وراه واما يخليه محلول، وما غاش يكون عنده الوقت باش يهرس القفل. والجيران ما سمعوش والجيران ما شافوه ما والو، او سرق الحوايج ما الجيران ما شافوش، خسر القفل ديال باب الدار اللي هي ذات الحديد والجيران ما شافوش. بركة من تكنديز، بركة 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 عليك، راكي عيقتي والناس عاقوا بيك والناس فهموك. انت هادشي دايرة باش تجبدي الفلوس من عند الناس، الناس راه يوم ما يعطيوك، ما بقى عندهم والو، حتى مرة في المشاكل وحتى مرة في الصداعات. وماشي غير انت اللي كاينه، راه كاينين بزاف اللي عندهم الاولاد وعندهم المشاكل ومساكن ما لقاش اللي يعاونهم، والله يحسن عوانهم، ماشي غير انت اللي كاينه. ايوا تركزي معانا، تركزي معانا. حوايجك يمكن خبيتهم في البيت وكتقول لي راه سرقوهم ليك، ولا يمكن بعتيهم باش تشري داك القلقوبي، ما غاش نقول السمية ديالو، القلقوبي، باش تشري البلية نتاعك وتقضي بها. اما مخبيهم في البيت واما بعتيهم باش تشري داك البلية ديالك. هادشي فاش كنشوف انايا، وهادي هي النظرية نتاعتي انايا. خوتي سمحوا لي راه الصوت شوية نتاعي عيان، شكون ضربني البرد وباحه مشى ليا الصوت تاني. Bon ما عليناش. والصحفي نتاع شوف تيفي تبارك الله عليه، الله يعطيه الصحة، الله يخليه لميمتو ويخليه لباباه، طرح عليك واحد السؤالات اللي ما عمر شي حد طرحهم عليك. والو. وقلتي لي ايوا راه كيفاش قالت ليها؟ نسيت السمية ديالها كاع. اختي سمحوا لي، راه العربية نتاعتي راه دايرة صعيبة شويه. ما عقلتش بحال المهم ما عليناش، غادي نفوتوا هاد الهضرة هادي، ما عقلتش على السميه. المهم هو كان تيقول لي هذيك راه المسؤولية ديالك وخصك تمشي للخدمة وتخدمي، وهي كتقول لها تحت ما يقبلنيش، اشكون عندي tatouage، اشكون عندي الولاد. قال لها خبي tatouage، وقالت له الولاد شكون غادي يقابلهم ليا؟ هي ما بغاش تخدم، هي ما بغات تخدم، ما بغات دير حتى شي حاجه. هي بغات الناس يبقاو يصرفوا عليها حتى نهار يكبروا ولادها ويمشيو يخدموا على روحهم بوحدهم. هادشي اللي باغية هي، ما بغاش تمشي تخدم ولا دير حتى شي حاجه. بغات الناس يبقاو يصرفوا عليها ويصيفطوا لها في الفلوس حتى نهار يكبروا ولادها، عاد ديك الساعة يمشيو يخدموا على روحهم. الا ما خرجوش شماكريه، اشكو هاد الحساب هذا غادي يخرجوا شماكريه مساكن. والولد الكبير اللي في عمره 7 سنين ما كيمشيش للمدرسه، عنده الحق في المدرسة وفي عمره 7 سنين وما كتديش للمدرسة وما مقيداش في المدرسة هادي. والصحفي ديال شوف تيفي قال ليها الولد الصغير اللي فيه الحبوب في الفرج ديالو مالو؟ قال ليها والدار عندك موسخه. قال ليها كلشي، قالوا ليها كلشي، قالوا ليها دخلوا شوف تيفي وغتلقاو فيها هذاك l'émission اللي déjà معاها وغتفهموا كلشي. واحد، اسمحوا لي يا خوتي، واحد السؤالات اللي طرح عليها وناري ناري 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 ناري، ما خلاش باقي فين تبان، ما خلاش فين تبان. ومني عندها 5400 درهم ولا هي 5600 درهم، علاش ما مشاش دات ولادها للطبيب؟ داوي داك المريض في راسو وداوي الاخر اللي فيه حبه في رجلي ولا ما نعرف شنو هي، وتدي الاخر اللي فيه سميتو اللي فيه الحبوب في الفرج ديالو. علاش ما تديهمش؟ علاش؟ ياك عندها 5000، قالت لك سرقوها ليها من الدار، 5000 وشي حاجه، قالت لك سرقوها ليها حتى هي من الدار. مني عندها الفلوس، علاش ما داتش ولادها للطبيب وتداويهم وتعمر الفريجيدير وتوكلهم وتشربهم؟ علاش؟ علاش هي مخبيه فلوس في الدار وكتطلبهم للناس؟ من تما تعرفوا راهي نصابه، من تما تعرفوا راه نصابه. اللي عنده 500,000 وزيادة وما باش يخرجها وكيطلب للناس، هذاك راه نصاب، هذاك راه نصاب. عيقوا فيقوا اخوتي، عيقوا فيقوا. هادي راه عيد ما نقولها لكم، عيقوا فيقوا. هادشي راه خطر، هادشي راه خطر. غا الله يجيب التاويل ويدير الخير لهذوك الوليدات. انا هذوك الوليدات هما اللي بقاو فيا بوحدهم لا غير. اما هي تمشي تشرب بحارها، تمشي تشرب بحارها، ما سوقيش فيها. غير هذوك الوليدات اللي بقاو فيا انا، هما الضحية نتاع امهم. هذوك الولاد هما ضحية نتاع امهم. يا ربي دير لهم تاويل، يا ربي تكون شي جمعية اللي تنوض وتهز هذوك الولاد وتعاونهم وتجيهم من الخيرية فين يترباو وفين ياكلوا ويشربوا ويلبسوا ويمشوا للمدرسة ويتعلموا شي حاجة مهمه. الصحفي قال لي non، هي قالت للصحفي حتى قناتي ما بغاش يطلعوها ليا، ما عرفتهم مالهم معايا، دائما كيسبوني في الكومونتيرات. الصحفي قال لي اش من محتوى عندك؟ واش الناس غادي يستافدوا من هذاك المحتوى اللي كديري؟ هكا قالها ليها. وناري، شنو هو المحتوى ديالها؟ المحتوى نتاع راه غا البكا والشكا والسعايه. من نهار عرفناها تقريبا العامين هادي باش انا كنعرفها في اليوتيوب، دائما كنشوفها هكاك تخرج تبكي وتشكي وتسعي. هادشي باش انا كنعرفها لا غير. ما عمرها دارت شي محتوى زوين اللي الناس يستافدوا منه ولا شي حاجه، والو. البكا راه كنا كنعرفوا نبكيو، الشكاية راه كنا كنعرفوا نشكيو، ولكن راه عامين هادي هاو بركه، راه عامين هادي بركه. ديري التاويل لراسك، نوضي خدمي، نوضي تحملي المسؤولية ديالك. كما قال لها الصحفي، قال لي هذوك الدراري راه مسؤوليتك، هذيك ماشي مسؤولية الناس، هذيك راه مسؤوليتك. قال لها صحفي، قال لي حتى متى تبقى على هذا الحال هذا؟ دائما كتولدي، ودابا راه والده الثامن. قالت لي راه كندير الابره وما كتشدش فيا، وكندير الحبوب نتاع منع الحمل وما كيشدش فيا. ايوا اختي، الا كانت الابره ما كتشدش فيك والحبوب نتاع منع الحمل ما كتشد فيكش، يبقى هربي. فين ما شتيش راجل هربي، عطية تيساع، ما تمشيش تفرقي ليه رجليك وتقولي زيد. حاشاكم، ما تفرقش ليه رجليك وتقول ليه وزيد وتولدي. قالت لي انا باقا صغيرة وباقا زوينة وباقي بغيت نلبس وبغيت نخرج وبغيت نجول. ولا اللي عنده 8 دراري راه ما كيفكرش في الخروج وفي الزين ولا راه الزين الا زين العقل، خاص يكون عندك العقل. mais الزين راه غيفوت، الزين راه غيفوت، ما غاش يبقى على طول الحياة. الزين راه غيفوت، ديري هادي في بالك، ديري هادي في بالك. والصحفي قال لها الا بقيتي على هذا الحال هذا راكي غتولدي لينا اخرين. قالت لي وراه هي الا ما بغى يعاونني حتى شي واحد راني غنخرج الزنقة وعطاني غادي نولد. وسيري ولدي، حنا مالنا؟ ولدي وهز المسؤولية ديالك بوحدك، حنا مالنا؟ راكي عيقتي، قسما بالله راه عيقتي، راه قريبه ديري واحد l'équipe نتاع le foot، قسما بالله قريبه ديري واحد l'équipe نتاع le foot. حتى واحد ما بقى سايق لك الخبار، راكي غداره، راكي نصابه. هادشي اللي كتشوف فيك انايا. خوتي، هادوك الميساجات اللي خليت لكم راني سكرينيتهم وحطيتهم، راكم غتقراوهم وتشوفوا الناس اللي عاونوها شحال ديال الفلوس صيفطوا ليها. كلشي راه في الميساجات وكلشي محطوط. وهذاك الاول اللي حطيت في هذا الفيديو هذا، داك الكومونتيرات اللي كانت صيفطات لواحد اليوتيوبرز في واحد ال live، صيفطات ليها القلوبه وصيفطات ليها البوسات. هي شفروها وكل شيء وبقاو ليها غير القلوبه والبوسات تصيفطهم للناس في اللايفات ديالهم. هادشي اللي بقى ليها. والنهار الاخر تخرج بقات تشكي علينا وتبكي علينا وتقول لك سرقوني ومن هنا ومن هنا وتندب في حناكها. سيري تنبكي لا لقيتي شي ما تنبكي. انت كتولدي وبغيتي الناس يربوهم ليك وبغيتي الناس يكبروهم ليك، هذيك راه مسؤوليتك، هذيك ماشي مسؤولية الناس. الناس راه عياو ما يعطيوك، راه عياو ما يعطيوك، وراه عاطي الله. واللي بغى يعطي شي حاجة يمشي يعطيها في الخيريه، راه الخيرية محتاجين الفلوس، هما اللي جامعين الدراري اليتامى، هما اللي جامعين كلشي. دابا كاع هادوك العاهرات نتاع كورونا، انا كنسميهم العاهرات نتاع كورونا. شكون قبل كورونا هاد العجب هذا ما كناش كنشوفوه في اليوتيوب، ما كناش كنشوفوه. وانا يلا عامين هادي باش دخلت اليوتيوب، يلا عامين هادي باش دخلت اليوتيوب. انايا ما كنت كنتفرج ما والو، ما كنت كاع كنديها في اليوتيوب. عامين هادي باش دخلت اليوتيوب، عامين هادي، وهادشي ما كنتش كتشوفوه. هاد العجب هذا ما عمرني شفتو حتى جات كورونا والقهاوي والكباريات والديسكوتيكات تسدو والعايرات جاو اليوتيوب تعراو علينا. ماشي زعما حيدوا حوايجهم، كاينين اللي حيدوا حوايجهم، كاينين اللي حيدوا حوايجهم، ولكن مني قلت لكم انا تعراو علينا هي زعما وجههم مقصدر، وجههم مقصدر، ما كيحشموش على عرضهم وما كيحشموش على الكرامة ديالهم وما كيحشموش على الشخصية ديالهم. هادوك هما عاهرات كورونا، هكاك انا كنسميهم. لا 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 لا، هو الباب ديال الحديد، الباب ديال الحديد قالت لك راه حلوة بالساروت ودخلوا وسرقوني، ومني بغا يمشيو هرسوا لي القفل ديال الباب ديال الحديد. او على الشفار عنده الوقت باش يهرس لك القفل ديال الباب ديال الحديد، عنده الوقت. ها هادي راه تقوليها الحمق يضحك. الشفار لا شفر شي حاجة من شي دار راه ما كانش عنده الوقت باش يشوف باش يهرس القفل ديال الدار ديال الباب ديال الحديد. وزيد مع الطريق. الشفار راه غادي يشفر، ومني يبغي يمشي غادي يسد الباب وراه ولا غادي يخليه محلول. والجيران زعما ما ساقوش الاخبار، ما شافوا والو، حتى حاجة ما كاينه. وانت قلت يومين ما كنتيش في دارك، قلت يومين ب8 الدراري، فين كنتي يومين هادي؟ فين كنتي؟ ولا درتيها بالعاني باش يجي تقولي لينا انا راه يومين هادي ما كنش في الدار، واليوم فاش جيت لقيت الباب ديالي الحيد مهرس. هو مع من كتلعبي؟ هو مع من كتلعبي؟ حنا راه ما عندناش القرون، حنا راه ما عندناش القرون، حنا راه كنفهموها طايره في السما، فهمتي؟ كنفهموها طايره في السما، حنا ما عندناش القرون. بارك عليك بنت فليه ومن اللعب مع المغاربه، راه عايقين بك وفاهمينك. ولا بغيت تبكي سيري عند امك وبكي عليها، سيري عند امك وبكي عليها، هي اللي والداك. سيري عند امك وبكي عليها وما تبكيش علينا حنايا. هادوك الدراري مساكن راه المسؤولية ديالك، ماشي ديال المحسنين اللي كيصيفطوا لك الفلوس وكتخرجي كتسبيهم ولا كتبلوكيهم، فهمتي؟ هذيك المسؤولية راه ديالك نتيا. ومن الصحافي راه قالها لك اليوم، عطاك اش كتقلبي، هاك بالك. قسما بالله تبارك الله عليه، الله يحفظه ويخليه لوالديه. عطاك اش كتقلبي، قال لك دارك موسخه والفرج نتاع ولدك فيه الحبوب، والاخر في الحبوب في راسو، والاخر فيه حبه في رجليه. ايوا هذاك شرا من الوسخ ومن العفن. شوفي غا الدار كيفاش دايره، راه شفنا الدار وشفنا الحيوط وشفنا الروينه اللي عندك في الدار. اش كديري بنهار كامل؟ اش كديري؟ اش كديري باش ديري الشغل في دارك وديري وتجفي وتسيقي ولا ما نعرفش يقولوا ليها، وتنظفي الدار وكل شيء، وتنظفي ولادك وتغسلي ليهم وكل شيء؟ انت شنو مقابله ليا؟ اشنو مقابله ليا الزهو؟ وهذيك اللعبه اللي درتي البارح في العشية فاش قلتي راه بحرا جاو عندي الشرطة scientifique باش ياخذوا البصمات، هذوك راه اصحابك جبتيهم ودرت لينا كيما درت لينا هو المرة الفايته. جاو صحابها للدار وقالت لنا راه البوليس جاو عندي للدار وراه غيديوني. ها عقلتو هاد القضية نتاعت هو فاش جاو صحابها للدار وقالت لنا راه البوليس وراه جاو بغا يديوني وراه من هنا وراه من هنا؟ وهادشي درت خيتنا هادي، هاد ام ثمانية الاطفال، هي درت بحالها، كتقلدها، درت بحالها. جا 3 ايام من بعد السرقة جابت صحابها للدار وقالت لنا راه الشرطة ديال scientifique جاو ياخذوا البصمات. علاش غياخذوا البصمات؟ على ال basket اللي مشى ولا على المكياج اللي مشى؟ اشنو عندك في هاد الدار فاش غادي يجيو يشفروك؟ اشنو عندك؟ ما عندك والو. اختي اش غنقول لك؟ الله يحسن العوان هذوك الوليدات، الله يحسن العوان هذوك الوليدات اللي ضايعين بين يديك، اللي ضايعين بين يديك وكيتعذبوا معاك. هما راه ضحية ديالك، ما مهلياش فيهم. كتعرفي غا تولدي وتفرقي رجليك، هادشي اللي كتعرفي. كتعرفي غا تفرقي رجليك وتولدي، هادشي اللي كتعرفي. mais الشغل ديال الدار ما كتعرفيش ليه. كيفاش بغيتي تمشي ديري الشغل عند الناس وانت كاع ما دايرة في دارك وبغيتي ديري عند الناس؟ هاي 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 هاي، سيري تنبكي. خوتي خليت لكم les messages اللي الناس صيفطوا ليها في ال live ديالها، غتقراو وغتشوفوا شنو فيه. وواحد la page اخرى فيها داك les commentaires اللي هي صيفطت لواحد ال youtubeuse في ال live ديالها. تسرقات ومشات داخله عند وحده وحاطه ليها les commentaires وحاطه ليها القلوبه وحاطه ليها البوسان، بحال ما كاين لا سرقه لا يديك لا يخليك. الله يحسن العوان هذوك الدراري، ونتمنى ربي ان شاء الله يجي من جهتهم ويعاونهم، وربي يجيب التيسير لكل واحد. وساعة مبروكه وتبقاو على خير وبسلامه عليكم.